सही बुखारी हदीस नंबर 30। حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن واسب الأحزب عن المعرور قال لقيت أبا ذر بالربزة وعلى حلة وعلى غلامه حلة فسألته عن ذلك فقال إن سبيت رجلا فعيرته بأمه فقال لي النبي صلى الله عليه وسلم يا أبا ذر أعيرته إنك امرؤ فيك جاهلية إخوانكم حولكم جعلهم الله تحت أيديكم فمن كان أخوه تحت يده فليطعمه مما يأكل وليسبسه مما يبلس ولا تكلموهم ما يغلبهم فإن كلفتموهم فأعينوهم